يا بنت اسحبي ورقة من هدول الورق، إذا طلع لك ختيار بتعطيني مصاري، إذا ما طلع لك بدي أعطيكي تليفوني. قبلانة؟ إيه قبلانة، بهدول المصاري براهن. نقي ورقة. ختيار، أوف خلص خدون. إيش هالحظ البشع؟ ما بيطلع بالإيد شي، حظك بشع.